الرضا وابني شبيبي ساعد الله نحيبي حين يصغي للغريب وأحاديث التعازي للرضا تلاقى محرم مكتويا يذرف الدمع عقيقا رضويا يومنا اليوم شبيبي يا أخيا بشر إذ تلاقى بالمحرم مكتويا يذرف الدمع عقيقا رضويا يومنا اليوم شبيب يا أخيا بشر الله يا أحياء زكريا أي شهر في أهل الجاهلية حرموا القتلة والدموية قد رعوا حرمة شهر فيه ظلما قتلوا السبط به شهر في أهل الجاهلية حرموا القتل بالدموية قد رعوا حرمة شهر فيه ظلما قتلوا السبط وهو شاكي مثلة بالضحكة وسبيا للزواكي فإذا أنت شبيب إن كنت باكي فابكي للسبت وأجزي بالبواكي ذابحوه بحش عطيش وهو شاكي مثلة بالضحكة وسبيا للزواكي معه أطمر ابن شبيبي بين مذبوح معر وخضيبي ليس في أفجعوا الدنيا بصفات الغروب
وانا بعيني في اسئله يا بنت الاحلام سلامي المحب سلامي المحب يا العليله تقدم تقدم سلامي عليها وانا بعيني في اسئله يا بنت الاحلام سلامي المحب سلامي المحب يا العليله تجيب هالوضع عيار احساس شنو معنى المنطقه المدام نام بي وكل الفرح مسامع واحد تجيب لاهل عيد ما هما شوفتك هالمسكريبة ما حرمة شنو معنى المنطقه اشرحيلي قولي كلمة منها جرت في عمر وكل كلمة منها جرت يمها عبر وانا وياها اسمع لاربع خيار لدموعي نظرة اعز مغلى نظرة وردت سلامي جواب السؤال وكل كلمة منها جرت يمها عبر وانا وياها اسمع لاربع خيار الشمس ذكرياتي وهواها وإذا صرت مرتاح أحسها بعرفها تسولف وصرف معاها وردة في نظرة في الفعل أنظر لها وحبيبي عبد الله وردة في نظرة في الفعل أنظر لها وحبيبي عبد الله ارجع احلى الهمس على غادها عادي ورده براحتها بهادها عادي ورده براحتها في مهادها ورده على موالدي شوفه يحضني ابتهيت ابتسمه ان يوحشني ورده على موالدي شوفه يحضني ابتهيت ابتسمه ان يوحشني جعلت نشوف ما هو دور بي وادعي انت الاب ترد يا ربي وادعي انت الاب ترد يا ربي باقي الوامن ويا اخوتي اقول وصلهم معاني الحياه لا صرت المهم وانا مخفى صوتي المهم في قلبي نواه الصلاه زينب والحال زينب الحمد لله والحمد
عمتي علي وعمتي علي شواقي للذباح للغياب هذه حجايتي علي وغايتي هذا اللي في دمي هذا الجواب يا بنتي هل ورود اشوف انها يفوح العطش منها وخاف على الورد يذبل رويتي رويتي وشعرها ودموعك لانها ما وضنها تصيح العطش قاطع الدنيا ما فيها نار